بس احنا مواطنين هنا، محدش ليه دعوه بحاجه. في ناس عندكم جوه عايزينهم، انا لحد دلوقتي واصلين ل 5000 شهيد، منهم بس 100 من اللي انتوا عايزينهم، يعني 98% من الضحايا ما لهمش دعوه باي حاجه. خلاص سيب البيت وامشي. بقالي 75 سنه بقول لك لا مش ماشي. اعمل ايه؟ قول لي. عايز اقضي على القضيه الفلسطينيه. اضرب غزه وزقهم على مصر، واضرب الضفه الغربيه وزقهم على الاردن، والارض كلها هتبقى بتاعتك. وعشان اضغط عليهم زياده هضرب مستشفيات ومدارس وجوامع وكنايس وكل حاجه، واقطع كهرباء وميه كده عشان تضغط عليهم. برضه مش عايزين يمشوا من البيت، خش لهم بري بقى. انت جاي تقف بس عشان ما نروحش نعيش في مصر والاردن؟ ما تفكرش كده، انت تنور زي ملايين من اخواتنا اللي منورين عندنا. القضيه بتاعتك عقيده عندنا، وعمرنا ما نخلي حد ينهيها. 22 بلد عربيه واقفه قدامكم بشعبها وجيوشها وبيقولوا لكم القضيه الفلسطينيه خط احمر. الحلول السلميه عمرها ما كانت ضعف، بس انتوا شكلكم كده فهمتوها غلط. هنعمل ايه في المشكله دي؟ اجري يا معلم، هنتوحد لاجل القضيه الفلسطينيه وهننتصر والله، اصبروا انتوا بس.